الرئيس الجزائري تبون يقول أن الجزائر سوف ترفع دعوى قضائية أمام الجنائية الدولية ضد الكيان المحتمل الغاشم لإنهاء عقود من الإفلات من العقاب. اسمعوا واش قال الرئيس تبون. اللي راكم تحوسوا على المواقف تاع الجزائر، هاي لك المواقف تاع الجزائر، استغلوا. وأنا أمام رجالة ونساء الحق والعدالة نتساءل: أين هي العدالة في العالم؟ أين هو الحق للشعوب المضطهدة وعلى رأسها الشعب الفلسطيني؟ لقد انهارت في فلسطين المحتلة كل معايير والقيم الإنسانية والأخلاقية والدينية والقانونية أمام ما يشهده العالم يوميا من مجازر وحشية ترتكبها قوات الاحتلال ضد الشعب الفلسطيني الشقيق، أمام مرأى وصمت عالمي ورهيب. فإنني أناشد جميع أحرار العالم والخبراء القانونيين العرب والهيئات والمنظمات الحقوقية إلى رفع دعوة قضائية أمام محكمة الجنايات الدولية والمنظمات الدولية لحقوق الإنسان ضد الكيان الإسرائيلي، وهو السبيل الوحيد لإنهاء عقود من الإفلات من العقاب على الجرائم المرتكبة بحق الفلسطينيين، على اعتبار أن الملاحقة القضائية الدولية الفعالة تبقى الملاذ الوحيد لأشقاء الفلسطينيين لتحقيق العدالة الدولية واستعادة حقوقهم المشروعة في إقامة دولتهم المستقلة وعاصمتها القدس الشريف. هذه كانت الفيديو، يعطيكم الصحة على المشاهدة. ولا نسيت باش ديرنا لايك دوكا قبل ما تبوجي، وخلينا الكومنتير تاعك. ولا عندك شوية وقت زيادة اي كاين هذا الفيديو ولا مازال ما شفتهاش ولا ما عجباتكش اي الاخرى قدامها. وربي يحفظكم خاوتي، اتهلاو، السلام.